السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوغ نكملو الكور ديال الانتقال على موقع www.exomark.com. الوغ نكملو التعويض بالدالة المثلثية تريغونومتريك. كما كنعرفوا عندنا ثلاثة د لوكا. اللوكا الاولى هو واحد كيكون عندنا جذر ديال ا او كاري ناقص اكس او كاري، كنحطو اون نابوز اكس كيساوي ا سينوس تيتا. الوغ الحالة الثانية اللي درناها وهي اللي كان عندنا الانتيغرال ديال ا او كاري بلس اكس او كاري، اون نابوز اكس كيساوي ا طونجون تيتا. وهاد الحالة الثالثة وهي حيت كيكون عندنا اكس او كاري ناقص ا او كاري، اون نابوز اكس كتساوي لنا ا سيكون تيتا. سي كوا سا سيكون تيتا؟ هي واحد على كوسينيس تيتا. صافي. الوغ يعني حيت كيجي البروف وكيجي يعوض لك، راه ماشي كيجي يعوض لك غير هكاك، راه كاين القواعد، كاينين ثلاثة د الكتابات باش كنعوضو بالنسبة للتريغونومتريك. تعويض بالدالة مثلثية. كاينين ثلاثة د لوكا الكتابات فين يمكن نعوض. الا ما كانوش هاد ثلاثة الكتابات غنبوزيو هنا كتعوض بهاد الفونكسيون تريغونومتريك. صافي. الوغ هاد الحالة الثالثة اللي ما شافش الحالات الاخرين، خاصة الحالة الاولى هي كتحط بزاف ديال سينوس تيتا، هي كتحط بزاف. الوغ هاد الحالة هي الثالثة. الوغ اللي باش الحالة الاولى والجوجة يمشي يشوفهم، هذه هي الحالة الثالثة. وتكون شوية نبدلو شويه داك الصيغه ديال اكس او كاري وكذا، نشوفوا لوكزومبل. الوغ سي الا كان عندنا الكتابه ديال اكس او كاري ناقص ا سي ان كونستانت او كاري، كتابه اما هكا او اكس او كاري ناقص او كاري اس ان، اون نابوز ديما اون نابوز اكس ايكال سيكون تيتا. سيكون تيتا اش كتساوي لنا؟ سيكون تيتا اش كتساوي؟ واحد على كوس تيتا. صافي. لان بعض التساؤلات كيجيو غير على هاد الاكزومبل هذا. الوغ نحيو هذا ونكملو الاكزومبل ديالنا. الوغ كما كنلاحظوا كنشوفوا، ها هي كما كنشوفوا هاد الكتابه، هاد الكتابه هادي اكسبونونسيال 2 اكس، ياك اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس اس 2. كاين ولا ما كاينش؟ الوغ غنحولوها لهكا. الوغ غنحيو هادي، يعني اكسبونونسيال اكس. الا كان عندنا اكسبونونسيال ولا الين نقدروا نخدموها بهذا الميثود هذه، ما نحتاجوش اكس او كاري، نقدروا نحتاجوا اكسبونونسيال اكس او كاري الين اكس او كاري. فهمتوا؟ بلاصه اكس او كاري عليها هذا الاكزومبل هذا اكسبونونسيال اكس او كاري. اشنو عندنا اخر؟ عندنا 16. 16 كتساوي لنا 4 او كاري. صافي. 4 او كاري. الوغ دابا ها هي كما كنشوفوا الكتابه ديال اكس او كاري ها هي، لان قلنا اكسبونونسيال الين حاله خاصه بالنسبه، ماشي اكزاكتومون خاصها تكون اكس او كاري، تقدر تكون اكسبونونسيال اكس او كاري. صافي. ولا الين اكس او كاري. الوغ عندنا هنا اكسبونونسيال اكس او كاري ناقص 4 او كاري، يعني وقعنا في الحاله باش نعوضوا اكس بواحد كونستانت وهو 4 و 50 تيتا. الوغ داكشي غادي نديرو دابا. اون كتبوها هنايا، اون بوز، نمحيو هادي، اون بوز. واش نحطو اكس؟ لا، حنا راه بغينا نطيرو على الجذر، غنحطو اون بوز اكسبونونسيال اكس. قلنا بالنسبه للاكسبونونسيال ولا الين حاله خاصه نقدروا نحطو بلاصه اكسبونونسيال اكس بحال اكس. صافي. الوغ اكسبونونسيال اكس اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا شكون هو؟ 4 في سيكونت تيتا. صافي. سيكونت تيتا هي واحد على كوس تيتا. الوغ اي ما تنساوليش هادي تيتا محصوره ما بين صفر و بي سيغ دو، باش يعرف ان البروف انكم فاهمين علاش راه حطيتو تيتا زيرو محصوره ما بين زيرو بي لا سيغ دو، لان حيت غادي يخرج لانتيغرال غادي يكون موجبه، بلاص ما نديرو الفالو ابسولو كنحطوها اون ديريكتومون. صافي. الوغ دابا حنا بغينا نحصلو على دي دو اكس. الاشتقاق ديال اكسبونونسيال اكس شحال كيساوي؟ هو اكسبونونسيال اكس، ولكن شحال كيساوي؟ كيساوي الاشتقاق ديال الفوق دي دو اكس فيها نفسها في اكسبونونسيال اكس. ها هي دي دو اكس اللي بغينا نحصلوا عليها. فهمتي؟ يعني الاشتقاق ديال هادي هو دي دو اكس اكسبونونسيال اكس. نتمنى انكم فهمتوا هادي. صافي. الاشتقاق ديال دي دو اكس كتساوي لنا واحد. صافي. الوغ ايكال درنا الاشتقاق ديال هذا، نديرو الاشتقاق ديال هذا. الاشتقاق ديال هذا هو 4 50 تيتا. اش كيساوي لنا؟ واحد على كوس تيتا، ياك هذا هو 50 تيتا. نكتبو هكا 50 تيتا. صافي. كتساوي لنا واحد على كوس تيتا. الوغ
حنا بغينا الاشتقاق ديال هذا، شحال كيساوي الاشتقاق ديال 50 تيتا هو الاشتقاق ديال هذا. نطبقوا العلاقه ديال واحد على جي، فونكسيون جي اش كتساوي لنا ناقص جي بريم على جي او كاري. الوغ ناقص جي بريم هو الاشتقاق ديال الكوس تيتا هو ناقص سينوس تيتا على كوس تيتا او كاري. الناقص مع الناقص غتمشي الزائد، يعني غتعطينا السينوس على كوسينوس تيتا. الوغ شحال كتساوي لنا هادي؟ نكملوها، كتساوي لنا واحد على كوس تيتا فوا سينوس تيتا على كوس تيتا. ما درنا والو، فرقناها. شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا طونجونت. هادشي راه سي فاسيل تاعها طونجونت تيتا. واحد على كوس تيتا اش قلنا كتساوي؟ هي 50. واحد على كوس تيتا هي 50 تيتا صافي. الوغ يعني الاشتقاق ديال هادي ولا لنا هو هذا، يعني نجي نعوضوها هنايا، يعني نعوضوها هنايا 4 50 تيتا على طونجونت تيتا. راه بينا كيفاش الاشتقاق ديال 50 تيتا كيساوي لنا 50 فوا طونجونت تيتا ياك. الوغ حنا لا حنا بغينا دي دو اكس، الوغ كنديرو وما بغيناش اكس. الوغ الا جينا نشوفو هنا يعني ان دي دو اكس اللي بغينا شحال كتساوي لنا؟ شحال كتساوي لنا 4 50 تيتا طونجونت تيتا. هادي نهبطوها هنا يعني اكسبونونسيال اكس، ولكن حنا بغينا دي دو اكس بدلاله تيتا ماشي بدلاله اكس. داكشي علاش هاد اكسبونونسيال اكس خاصنا نحولوها بدلاله تيتا. ها هي 4 50 تيتا، يعني غنعوضوا هادي باش ب4 كتبوها هنايا ب4 50 تيتا. ياك فهمتوا؟ ها هي اكسبونونسيال اكس عوضناها بالقيمه ديالها، هادي غتمشي مع هادي ياك. هنايا دي دو تيتا ما تنساوهاش، كنساها بزاف هنا دي دو تيتا حيت انا الشكل هذا انا ماشي دي دو تيتا، يعني كتساوي لنا طونجونت تيتا في دي دو تيتا. صافي حنا لقينا دي دو اكس، دي دو اكس كتساوي لنا طونجونت تيتا في دي دو تيتا. الوغ دابا نحاولوا نعوضوا بشويه علينا انتيغرال هكا بشويه علينا. دي دو اكس القيمه ديالها عرفناها وهي طونجون تيتا. الوغ في دي دو تيتا ما تنساوهاش مقسومه على اكسبونونسيال اكس. اكسبونونسيال اكس ها هي 4 50 تيتا. قلنا 50 تيتا هي واحد على كوسينيس تيتا، نعاودها مره اخرى. الوغ عندنا هنا جذر هكا. الوغ شنو عندنا هنايا؟ اش غنديرو؟ غنحاولوا اننا نعوضوا اكسبونونسيال تيتا. باش نعوضوا هاد الاكسبونونسيال تيتا اكسبونونسيال اكس، اكسبونونسيال اكس غنعوضوها 4 طونجون، يعني غتعطينا 4 50 تيتا او كاري ناقص 4 او كاري. صافي هادي او كاري نشتتو عليه من الضرب، يعني غتعطينا 4 او كاري 50 او كاري. 4 او كاري نعملو بها صافي. ها نتوما نعملو ب 4 او كاري، يعني الا عملنا ب 4 او كاري تعطينا بحال هكا تلميذ واحد. هاد 4 او كاري تخرج لنا عندنا الضرب كما قلنا جذر ديال ا في بي كيساوي جذر ا في جذر بي، يعني الا كان عندنا بي او كاري هنا و بي او كاري هنا يعني هادي غتعطينا بي صافي غتخرج. الوغ هاد العلاقه يطبقنا هنا، يعني هاد عندنا الضرب يعني 4 تخرج صافي. يعني الا خرجت 4 هنايا غتخرج 4، يعني 4 في 4 هي 4، 4 في 4 شحال؟ 16 صافي. الوغ دابا نمشيو بشويه عليها. الوغ 50 تيتا او كاري ناقص واحد. 50 تيتا شحال هي 50 تيتا؟ 50 تيتا او كاري ناقص واحد شحال كتساوي هنا؟ 50 تيتا شحال هي؟ واحد على كوس تيتا او كاري ناقص واحد. غنحاولو نعملو ياك، نعملو هكا ناقص واحد كان هنايا باش يكون او كاري. التعميل سي سامبل هي 50 تيتا او كاري عملنا. الوغ واحد ناقص كوسينيس تيتا عفوا كوسينيس تيتا او كاري شحال هو؟ واحد ناقص كوسينيس تيتا سينوس او كاري سينوس تيتا او كاري على كوس تيتا او كاري. علاش؟ لان عندنا سينوس تيتا او كاري زائد كوس تيتا او كاري كتساوي لنا واحد. الفولاسيون هادي كلشي عارفها وصافي. هذا جا لهنايا وعطانا هادي يعني سينوس او كاري سينوس مع كوسينوس. الوغ
يعني هاد شكون هادي؟ سينوس تيتا او كاري على كوسينوس تيتا او كاري، هي طونجونت. طونجونت تيتا او كاري، ما تنساوناش او كاري. الوغ يعني هادي كتساوي لنا طونجونت او كاري. ها هنا نحيدو هادي بلاصتها ونحطو طونجونت تيتا او كاري. سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد جوج بارتي. سي سامبل، عاودوا الفيديو اللي ما فهمش شي بارتي ولا شي حاجه يعاود الفيديو. الوغ شحال كتساوي لنا؟ الوغ هذا او كاري وهذا يعني او كاري اللي يمشي مع الجذر صافي. غتبقى لنا الانتيغرال ديال طونجونت تيتا دي دو تيتا على شحال؟ على 16 سيكونت تيتا. سيكونت تيتا كتساوي لنا واحد على كوس تيتا. نعاودوها عاوتاني، هادي مشات مع هادي بقات لنا طونجونت تيتا. طونجونت تيتا تمشي مع هادي. الوغ 16 غتخرج لنا هنايا لانها كونستونت. هاد 16 غتخرج لهنايا هي واحد على 16. يعني بقات لنا اش بقات لنا هنا؟ هادي مشات مع هادي، نحيدوها. نحيدو هادشي يعني واحد على دي دو تيتا. سي سامبل. شحال هي سيكونت تيتا؟ سيكونت هي واحد، عندنا واحد على سي سيكونت تيتا كتساوي لنا واحد على كوس تيتا. اشنو قلنا؟ هذا هو الاصلي، يعني كوس تيتا اللي يطلع للفوق، يعني كتساوي لنا كوس تيتا. يعني هذه كتساوي لنا كوس تيتا. حنا كيفاش درنا لها هي؟ اللي ما شافش ديك العلاقه ديال واش تطلع لهنا ولا تجي لهنا، راه درنا في البارتي الفايته. الوغ يعني هذه نعوضوها بكوسينيس تيتا. دابا الاشتقاق ولا ساهل. شكون هي الداله الاصليه ديال الكوسينيس؟ هي السينيس. سي سامبلومون سينيس. ويخرج لنا الاشتقاق ديالنا، يعني الاشتقاق ديالنا كيساوي لنا او دي تكامل ديالنا بريميتيف واحد على 16 فوا الداله الاصليه ديال كوس وهي سينيس تيتا بلس كونستونس ما تنساوهاش. سي بيان. واش غتحط له بروف هكا؟ لا، هو عاطيك بداله اكس، انت خاصك تردهم له بداله اكس ياك. وهذه هي البارتي المهمه. الوغ اشنو غنحاولوا نلقاو؟ خاصنا نرسموا المثلث ديالنا كما العاده. قائم الزاويه ها هو، هذه هي تيتا صافي. الوغ منين نجبدو حنا القيمه ديال هذه من هذه المعادله اللي اختارينا؟ عندنا سيكونت تيتا، عندنا سيكونت تيتا اش كيساوي لنا؟ اكسبونونسيال اكس على 4. هذه 4 جبناها لهنا يعني سيكونت تيتا. سيكونت تيتا شحال كيساوي لنا؟ هي واحد على كوس ياك، واحد على كوس تيتا صافي. الوغ يعني كوس تيتا ها هي لقيناها. كوس تيتا شحال كيساوي؟ المقلوب ديال هذا 4 على اكسبونونسيال اكس صافي. الوغ اكسبونونسيال تيتا شحال هي اكسبونونسيال تيتا بالنسبه للمثلث؟ شكون هو؟ الضلع اش على الضلع اش. اكسبونونسيال تيتا هي الضلع المحايد على الوتر. الضلع المحايد فيه الراه هو هذا هو الضلع المحايد، هو 4 نسميوه 4. والوتر هو هذا اكسبونونسيال اكس. يعني الباقي هنايا تعطينا جذر ديال الوتر هو هذا اكسبونونسيال اكس او كاري، يعني جوج اكس ناقص ماشي زائد. فوقاش كندير زائد في الوتر، اما في هذا وهذا كنديرو ناقص 4 او كاري هي 16 صافي. غتقول لي علاش بغينا هادشي راه عارفين علاش بغينا باش نلقاو القيمه ديال سينوس تيتا بدلاله اكس. الوغ غنديرو هنا الانتيغرال شحال كيساوي لنا؟ 1 على 16. الوغ سينوس تيتا شحال كيساوي لنا؟ هو الضلع المقابل على الوتر ياك. هو الضلع المقابل هو جذر هكا اكسبونونسيال جوج اكس ناقص 16 على الوتر، وهو الوتر ماشي 4، الوتر هو اكسبونونسيال اكس صافي. يعني نجي نعوضوها هنايا ها هو هادي سينوس تيتا نعوضوها بهذا الشيء اللي عندنا هنا، يعني جذر اكسبونونسيال جوج اكس ناقص 16 على اكسبونونسيال اكس. سي بيان. هنا زائد الكونستونت ما نساوهاش. ها هو التمرين ساليناه صافي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. سي سامبل، نعاودو نراجعوها بشويه علينا. الوغ كان عندنا الانتيغرال هنا، قلنا حاله خاصه باش ما ناخدو في الكتابه اكس او كاري غير بالنسبه للالين والاكسبونونسيال. نقدروا ناخدو الين اكس بلاصه اكس، فهمتي؟ الين اكس بلاصه اكس
كما كانش، ولا اكسبونونسيال اكس بلاس اكس. هنا اكسبونونسيال اكس او كاري ناقص واحد الكونستانت او كاري، يعني طبق هنايا كتبوها هنايا او بحال هاد الكتابه، ولا اكسبونونسيال اكس او كاري ناقص او كاري، او ولا هاد الكتابه صافي. باش نخرجو من باب واس الين اكس او كاري ناقص او كاري صافي. بالنسبه الى ها هما كتابات نتوما كتبوها في الكور ديالكم باش تعقلوا عليها. الوغ حنا خديناها اشنو حطينا، ولكن هنا بالنسبه لهاد الجوج هادو راه ما كتحطش اون بوز اكس، لا كتحط اون بوز اكسبونونسيال اكس بالنسبه لهاد البارتي، وبالنسبه للاخرى كتحط اون بوز الين اكس اللي كتساوي سيكون تيتا وهنا سيكون تيتا صافي. بالنسبه لهاد جوج حالات سي بيان. الوغ حنا ها انت كما شفنا خدينا اكسبونونس اكس، عندنا 4 هي وفي سيكون تيتا، سيكون تيتا وهي واحد على كوس تيتا. خدينا تيتا محسوب ما بين بي زوغ دو على جوج على صفر باش ما يخرجناش لو فالور ابسولي ديالنا. الوغ عندنا دي دو اكس، درنا الاشتقاق خرجنا هادشي راه فهمناه طاق طاق، لقينا دي دو اكس ها هي دي دو اكس بدلاله تيتا. الوغ عوضنا في المعادله ديالنا حسبنا لقينا في التالي هادي كوس تيتا، كوس تيتا حسبنا هذاك البريميتيف ديالها عطاتنا سينس تيتا بلس كونستونس. هادي عاد حولناها لهادي كنستعناو بالمثلث ديالنا، شي سامبل وكنلقاو هادي. نتمنى لكم انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد بالنسبه للانتيغرال. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.